اليوم حضرت 4 أنواع مقبلات كلش سهلة وطيبة، أتمنى تستفادون منها. والشكر خاص لشركة هينان sponsor هذا المشهور ومنتجاتهم عالية الجودة. نحتاج بالأول كيس معكرونة هينان، ملح ومي، نسلقها نص سلقة. نحتاج فلفل حلو، كرفس، طماطم، خيار وبصل وملح الخضروات وشوية خضروات مجففة ودبس رمان وكاتشب ونص ليمونة وذرة. هاي خلصت. المقبلات الثانية الباذنجاني، نحتاج طماطم، فلفل حلو، باذنجان مقلي وبصل وكرفس وكاتشب ودبس الرمان وملح. وهاي همينة خلصت. المقبلات الثالثة عبارة عن علبة من الكوكتيل مال برياني، حطيت عليها ملعقتين ذرة ومايونيز بالفلفل الأسود. رابع مقبلات تفاح أصفر وأناناس وعصير برتقال وقشطة شوية خففتها وزبيب. وهاي هي النتيجة النهائية، أتمنى تجربوها، متأكدة راح تعجبكم، وعلينا وعليكم بألف عافية.